بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها الأخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يتقبل مني ومنكم هذه الصلاة التي أديناها، وأن يرفعنا بها درجات، وأن يكفر عنا وعنكم بها من الخطايا والسيئات. ثم وقفة قصيرة مع هذه الكلمة التي نسقت لها جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها بالتعاون مع فرع الوزارة، مشكورين. ونسأل الله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح. وهذه الكلمة يا أيها الأخوة بعنوان التوكل على الله. والتوكل على الله عبادة قلبية من أجل العبادات، والعبادات القلبية أهم وأعظم من العبادات من عبادات الجوارح، وذلك لأن القلب هو محل نظر الرب. وقد نسب الله عدد من الأعمال، أعمال القلوب أجل من أعمال الجوارح. نسب الله جل وعلا بعض الأعمال للقلوب، قال ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. ولذلك فالتوكل عبادة قلبية أمر الله جل وعلا بها نبيه، وأمر الله جل وعلا بها عباده المؤمنين. قال الله على الله فليتوكل المؤمنون. والتوكل معناه الاعتماد الكامل من صميم القلب، وباستسلام القلب التام لله ويقينه التام. التوكل على الله، الاعتماد على الله في دفع الضر وفي جلب النفع مع بذل الأسباب، فإن بذل الأسباب لا ينافي التوكل، بل إنه جزء من التوكل. ولذلك يا أيها الإخوة، من اطمأن قلبه بالإيمان ومن عرف الله حق المعرفة فإنه يتوكل على الله، يفوض أمره إلى الله. ومن أسماء الله الحسنى كما تعلمون الوكيل جل جلاله. قال الله آمرا عباده، بل آمرا نبيه صلى الله عليه وسلم: وتوكل على الحي الذي لا يموت. ثم ذكر بأن الله حي، وأفضل الوكلاء هو الحي. ولذلك أنت وكلت الحي الذي لا يموت، ولا تعتريه هذه الصفة التي جعل الله جل وعلا من صفات المخلوقين الموت، ومن صفاته جل جلاله أنه حي لا يموت. ثم إن من يتتبع يا أيها الأحبة مواطن التوكل في القرآن، أو التي توحي بالتوكل وتدل على التوكل، يجد أن معها الأمر بالأسباب. فعندما أمر الله جل وعلا مريم فقال وهزي إليك بجذع النخلة، هذا سبب، وإلا فلا يعقل أصلاً أن هز جذع النخلة سيساقط أو سيتسبب في تساقط الرطب، وإنما هو سبب، تبذل السبب فيأتيك ما وعد الله جل وعلا به من الفرج، ويتحقق بإذن الله ما أراده الله وما يملكه الله وما قدره الله جل وعلا. موسى عليه السلام أمره الله جل وعلا أن يضرب بعصاه، وإلا أصلا ماذا تفعل العصا مع البحر المتلاطم، الأمواج، الطود العظيم؟ لكنه سبب. أمر الله جل وعلا موسى عليه السلام ببذل هذا السبب. فمن يرى يتعجب أن كأن ضرب العصا، أو كأن موسى عندما ضرب البحر بالعصا كأنها هي السبب، لكن مسبب الأسباب الذي قدر الأمور وأجراها ولا يعجزه شيء هو الذي أمر بهذا السبب. بل يا أيها الإخوة، النبي صلى الله عليه وسلم في حادثة الهجرة المعروفة كل أفعاله التي فعلها تدل على أنه يبذل أسباب، ولكن الحافظ هو الله جل وعلا، والناصر هو الله جل وعلا.
بل قد قال الله جل وعلا لنبيه: والله يعصمك من الناس. أما الأسباب فمطلوبة، وأما تحقق هذه الأسباب أو أن يتحقق ما يسعى إليه الإنسان من وراءها فإنه ولا شك بيد الله. ولذلك علينا أن نبذل الأسباب مع تمام اعتماد القلب على الله. العلاج يا أيها الأخوة هو سبب من الأسباب ينبغي أن يؤخذ، بل بعض أهل العلم قال يجب أن يتداوى الإنسان إذا أصابه المرض أو الضر أو الابتلاء فإنه يتداوى، لكن يوقن من صميم قلبه أن هذا الدواء لن ينفعه إلا إذا كتب الله له جل وعلا النفع. ولذلك من أسماء الله كما تعلمون النافع الضار جل جلاله وتقدست أسماءه. يأتي النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة من الغزوات، غزوة ذات الرقاع، فينام تحت شجرة وقد تفرق الصحابة في الظهيرة من شدة الحر، كل منهم طلب ما يتقي فيه حر الشمس، فكان النبي في شجرة وكان لوحده وكان سيفه بجواره، وضع سيفه، فيأتي أحد العيون التي كانت تنظر وتراقبهم من الكفار ويتسلل، وما يتفاجأ النبي إلا وذاك الرجل واقف على رأسه وقد استل سيف الرسول صلى الله عليه وسلم ورفعه على رأسه، وقال: من يمنعك مني يا محمد؟ فيقول صلى الله عليه وسلم في توكل تام وثقة تامة بالله: الله. فترتعد يده ويسقط السيف من يده. شوف التوكل، هذا التوكل بمعناه. الآن كل الأسباب، حتى الأسباب منتهية، واحد واقف على راسك، السيف في يده، حتى لو أراد الصحابة أن يأتوا لن يستطيعوا الوصول إلا وقد فعل ما يريد. لكن الله: وإذا العناية لاحظتك عيونها نم فالمخاوف كلهن أمان، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. فيأخذ النبي صلى الله عليه وسلم السيف، الآن انعكس الوضع، ويرفع عليه يقول: من يمنعك مني أنت الآن؟ فيترجاه ويسترحمه ويقول: كن خير آخذ. ويأتون الصحابة ويخبرهم الرسول صلى الله عليه وسلم بالحديث. أقول يا أيها الأحبة، خلاصة الأمر: كم نحن بحاجة إلى التوكل، بل إن من أذكار الصباح والمساء ما يشير إلى التوكل. عند النوم: اللهم أسلمت نفسي إليك وفوضت، التفويض هو التوكيل، فوضت أمري إليك، توكل على الله. ومن أذكار الصباح والمساء أن يقول الإنسان أو أن يقول المسلم: حسبي الله لا إله إلا هو، أكمل عليه توكلت وهو رب العرش العظيم 7 مرات. فمن قالها 7 مرات كفاها الله ما أهمه من أمر الدنيا والآخرة، إذا أصبح وإذا أمسى. إننا يا أيها الإخوة بحاجة إلى أن نتلمس المواطن التي يزيد بها إيماننا ويزيد بها توكلنا على الله جل وعلا، من معرفة الله حق المعرفة، من تذكر أن الله مالك الأمور ومجريها ومقدرها ومن له ملك السماوات والأرض، وتوكل على الحي الذي لا يموت. هذه الصفة يا الإخوة تجعل الإنسان يستشعر أنه قد اعتمد على حي لا يموت، ليس من البشر. البشر يموتون ويغيبون ويغفلون، أما من توكل على الله فقد توكل على حي لا يموت جل جلاله وتقدست أسماءه. ثم يأتي بعد ذلك النصر. وأختم بهذا الموقف في غزوة أحد، كما تقرؤون وتعلمون في السير، لما أصاب المسلمين من الضر ما أصابهم، ثم همت قريش أن تعود أو تعيد الكرة على المسلمين وتدخل المدينة وتفعل الأفاعيل، فجاء
بعض من أرسلت قريش أو جاء بعض من جاء إلى الرسول صلى الله عليه وسلم وقال إن قريش قد عزمت أن تأتي إليكم مرة أخرى وتستبيح المدينة وتستولي عليها، فأخبر الله عن هذا الكرب الذي وقع المسلمون فيه، وعن موقفهم وعن كلامهم الذي يدل على توكلهم وإيمانهم، الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم، جمعوا مرة ثانية فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. هذه حقيقة التوكل يا أيها الأحبة. إبراهيم وقصته قد ألقي في النار قال أما إليك فلا وأما إلى ربي فنعم حسبي الله ونعم الوكيل. أسأل الله يا أيها الأخوة يجعلني وإياكم من المتوكلين عليه حق التوكل، وممن يؤمن تمام الإيمان أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه، وأن يرزقنا وإياكم الصبر والرضا بعد القضاء وتفويض الأمر إلى الله، والله أعلى وأعلم وأجل وأكرم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.